عيناك غابتا نخيل ساعة السحر، أو شرفتان راحا ينأى عنهما القمر. عيناك حين تبسمان تورق الكروم، وترقص الأضواء كالأقمار في نهر، يرجه المجداف وهنا ساعة السحر، كأنما تنبض في غريهما النجوم، وتغرقان في ضباب من أسى شفيف، كالبحر سرح اليدين فوقه المساء، دفء الشتاء فيه وارتعاشة الخريف، والموت والميلاد والظلام والضياء. فتستفيق ملء روحي رعشة البكاء، كنشوة الطفل إذا خاف من القمر، كأن أقواس السحاب تشرب الغيوم، وقطرة فقطرة تذوب في المطر، وكركر الأطفال في عرائش الكروم، ودغدغت صمت العصافير على الشجر، أنشودة المطر. مطر مطر مطر. تثاءب المساء والغيوم تزال، تسح من دموعها الثقال، كأن طفلا بات يهذي قبل أن ينام بأن أمه التي أفاق منذ عام فلم يجدها، ثم حين لج في السؤال قالوا له بعد غد تعود، لابد أن تعود. وإن تهمس الرفاق أنها هناك في جانب التل تنام نومة اللحود، تسف من ترابها وتشرب المطر، كأن صيادا حزينا يجمع الشباك وينثر الغناء حيث يأفل القمر. مطر مطر.